السلام عليكم. اليوم جيتكم بواحد l'idée. بابا pour moi honnêtement اليوم واش راح ندير لكم c'est le meilleur sandwich au monde pour moi. اليوم جبت لكم واحد l'idée. شوف دوك نفهمكم. Déjà نقول لكم حاجة، الكبده هنايا في اليابان ماشي غالية، OK. Donc اليوم راح ندير كبده بشرمله، OK. ندير كبده. شوف كادر ورينا شوية les ingrédients هنايا. Alors هنا عندنا كبده تاع الغنمي، OK. راح نديرها مشرمله، البصل نو يجي هنا، راح نديرها مشرمله avec الكروية، راس الحانوت، تحميره، piment rouge، du sel, du poivre, de la coriandre, de l'huile d'olive. Ok. Ça, je vais couper tout en morceaux. نعطيكم la technique تاعي. Je vais prendre une grande casserole, une grande poêle. نقطع كلش، ندير كلش تما، نخلط كلش، نفيلميها ونخليها 2 heures au frais. OK. 2 heures après تكون marinée بالثوم وهذاك الدنيا والقزبر وكاع. نجي je la fais juste bam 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 2 minutes ونحيها كبده مشرمله. OK. باش راح ناكلوها؟ علاش قلت meilleur sandwich au monde؟ ما نديروهاش بالخبز، نديروها بالكسرة، نديروها بالمسمن كما يقولوا في المغرب الملاوي. OK. نديرو واحد مدورين ولا carré، on va voir. D'ailleurs نوريكم j'ai fait la pâte. OK شوف lisse خويا، très lisse. OK. هذه la pâte on va la laisser se reposer minimum 2 heures, voire 3 heures, ok. والكبده علاش شرينا بزاف؟ Parce qu'on est nombreux, ok. On est 6 personnes à manger, voilà, ok. وراح نديروهم des sandwichs. ب les sandwichs تاعنا هذا وراح نديروها شوية حارة هذيك الكبده مشرمله، ومن بعد نديرو الهريسه اللي يحب. Comment on va la garnir؟ نديرو الملاوي هذوك، المسمن تاعنا، الكسرة تاع بسكره، ايه تاع بسكره ما فيهاش الهضرة. نديرو une petite salade، نديرو une petite salade تاع tomates coupées en petits morceaux، شوية le concombre، الخيار كوري en japonais، والبصل نقطعو كلش en petits morceaux، on va garnir avec ça. OK. و puisque اليوم درت الكسرة، عندي القزبره، OK. و puisque اليوم درت الكسرة، je peux pas ندير الكسرة وننسى حاجة qui est très importante dans ma vie. انايا الوالد الله يرحمه il est d'origine de بسكرة. شوف هذه لازم ندير حبيبات تاع المحجوبه، OK، بالحار، حارة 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 حارة، الثوم والحار وراس الحانوت والدنيا، و bien bien خدمتها البصل هذه. بصح هذه ما نوريها لكمش، هذه c'est spécial لينا ومن بعد انا وكادير برك. OK. هذه ما تغيروش منا. حنا اليوم ساندويتش مسمن بالكبده مشرمله. Je vais préparer tout ça ونولي لكم dans 2 3 heures، نعاود نولي لكم. OK, à tout à l'heure. ما تنساوش ça c'est très important. اليوم c'est on va exploser la baraque. À tout à l'heure. Ça c'est pour Kader. Voilà, part de Kader. Bon. Comme vous avez remarqué, راني ندير في العجينة، خليتها pratiquement 3 heures. روبوزات مليح، جاتني هايلة pour le moment. Voilà, on va voir la suite, ok? À tout à l'heure. واحد l'aventure اليوم سكتو برك. شوف حيت الساعة درت الكسرة هنايا كيما دير امي normal، جبتها الزيت الدنيا، لا سكتو برك. Bon نرجع الساعة تاعي déjà. Alors la petite salade تاعي خدمتها. Alors sel, un peu de vinaigre, poivre et de la bonne huile d'olive, ok? C'est tout, pas plus. Rien à dire. Alors, الكبده تاعي، فهمكم حاجه، درت الثوم، درت الكرويه، درت شوية راس الحانوت، ودرت شوية العكري تحميره، درت شوية خل، درت القزبر، sel poivre j'ai dit. Voilà، خليتو 2 bonnes heures ولا 3 heures même، خليتو dans un bol هكذا. دركا الكبده مشرمله، نفهمكم حاجه، ما لازمش طيب بزاف، on est d'accord؟ Donc ما نخافوش، نديرو لها النار قويه، OK؟ نديرو النار قويه. كادر si c'est mieux, peut-être c'est plus fort. Voilà. On va faire ici. Ok. نديرو النار قويه، c'est très important. نحطوها فوق النار قويه، bam bam bam, c'est une question de 2 minutes et je vais la retirer. Ok. Donc 2 minutes نطيبها، غير يبدا يسخن، bam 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 bam، نخلط et on va passer à la dégustation بعد. Ok. On va monter les sandwichs ensemble. وواحد المحجوبه دار سكتو برك بعد. Le meilleur moment. صح، قبل ما نذوقو، رحت اليوم واحد un grand magasin يبيع les fruits et légumes، ولقيت الحار، الحار هذاك الصغير هكذا، صغير رقيق بصح حار جهنم، النار تشعل. شريت واحد 600 700 grammes à peu près. شوف، درتو، قطعتو en deux، نحيت له الزريعه تاعو parce que sinon on peut pas le manger. Je l'ai fait juste revenir poêler, la fleur de sel, sel de Guérande, l'huile d'olive. وهذا كل نهار نجبدو. Bon, revenons، نوري لكم ثاني. OK، هذو في المروك يقولوا لهم، في المغرب يقولوا لهم الملاوي. OK، هما يديروهم، chaque région كيفاش يديروهم. كاين يديروهم bien sûr بالبصل ولا لا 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 كلش، كاين يدير bien sûr à l'origine الشحمه، mais bon الشحمه بكري كانت بنينه، دركا ماشي بنينه، cholestérol، donc ما نديروش الشحمه. هما يديروا شوية la viande hachée، كاين يديروا شوية les carottes râpées، كل واحد واش يدير. OK، حنايا انا درتهم façon بسكره خويا، النار تشعل هذو. ومن بعد كبده مشرمله تاعي هاي واجده، la salade تاعي. On va monter un petit sandwich كسرة. Ce sandwich là il me rappelle une chose، لازم نقولها لكم. Le sandwich phare، يعني le plus renommé في فلسطين، كبده بشلاضه كيما هذه. واشن هما الكبده تاعهم؟ يديروها avec une sauce tomate très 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 épicée، حارة حارة بزاف. يديروا sur un plateau هكا ويدخلوها في ال four حتى تتقرمش شويه، ومن بعد يقطعوها bien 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 ويديروا les sandwichs تاعهم. OK، ça c'est entre parenthèses. On va essayer de monter un petit sandwich. كادر تبعني. Voilà. نلوي وناكل لا. OK، بسم الله. Voilà. OK، بسم الله. Bon، الاولى هي فرغه. OK، شكون ما يحبش الكبده؟ Bon, passons aux choses sérieuses. والله العظيم c'est excellent. يعني كبده مشرمله جات vraiment مشرمله بهذاك البصل والخيار والطوماطيش وكاع، c'est excellent. بصحتي بصحتكم، ما تغيروش. Je tiens à vous dire une chose: كي تشوفوا les vidéos تاعنا، si c'est possible، الا حبيتو تعاونونا، ديروا لنا les likes في يوتيوب، ديروا لنا les likes في فيسبوك، بصح بارطاجيو مع اصحابكم، الله يعزكم. Merci beaucoup, à une prochaine fois. Ceci dit، دقيقه، حنا on donne le maximum باش نجيبو لكم ال maximum. عاونونا. À très bientôt, salut.